احبتي الكرام، السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم كسكسو، يعني ميكس بالتفايه وبالخضار مع اللحم ديال الغنمي ديال العيد، بمناسبه الوصفات اللي كنت وعدتكم باش غنقدم لكم بمناسبه عيد الاضحى. اذا بقاو معايا لنلاحظ جميعا طريقه التحضير والمقادير. احبتي الكرام، لتحضير كسكسو ديال الغنمي غادي نحتاجو بالتفايه وبالخضر، غادي نحتاجو كيلو الا ربع ديال الكسكسو، غادي نحتاجو نصف كيلو ديال اللحم الغنمي فيه الدياله، غادي نحتاجو بصله مقطعه على هذا الشكل باش نشحرو ونشرملو، وغادي نحتاجو حبه طماطم والكزبر والمعدنوس، وغادي نحتاجو القرعه الحمراء، غادي نحتاجو الملفوف، وغنحتاجو ربعه خيزو، ربعه القرعه الصغيره، ربعه ديال السلاوي، ربعه ديال اللفت والفلفله، وبالإقامه غادي نحتاجو الملح، ملعقه صغيره ديال السمن البلدي، سكنجبير، بزار البلدي، الكركم او الخرقوم. التفايه غادي نحتاجو جوج ديال حبات البصله مقطعه شرائح، غنحتاجو ملعقه ديال الزبده، شويه ديال القرفه، وغادي نحتاجو الزبيب كذلك، وغادي نعسلوها بالعسل الحر. راه نسيت ما وضعتوش ملعقه، غادي نديرو ملعقه كبيره ونص ديال العسل الحر، وغادي نزينو باللوز، غادي نسلقوه ونقيوه ونقليوه في الزيت. هذا هو التزيين. تابعوا معي طريقه التحضير. اذا وضعنا اللحم غادي نضيفوا السمن، ثم اذا وضعنا اللحم ديال الغنمي غادي نضيفوا السمن، ثم غادي نضيفوا القليل من الملح، ملعقه صغيره ديال السكنجبير، كذلك ملعقه صغيره ديال البزار الابيض، والكركم ملعقه صغيره، فوق البصل يعني حبه بصله والطماطم، ثم نضيف زيت الزيتون. غادي نوضع الخليط فوق النار باش يتشحر، ومن بعد غادي نرجعو باش غادي نديرو الماء والخضر. اذا وضعنا البرمه باش كتشحر، غادي نوجدو دابا السميده، يعني غادي نرشوها بشويه ديال الماء. هذا الكسكس تخافوش من الماء، راه ما غيتعجنش ليكم، ولكن ما تكثروش بزاف. انا درت كاس وغادي نزيد. اذا دابا غادي ننتظروا حتى يشرب هذا الماء اللي درناه فيه، غادي نديروه يتبخر من بعد ما نديروا الخضره بطبيعه الحال. اذا من بعد ما نزلات البصله ومطيشه على هذا الشكل، شوفوا معايا تقلات البرمه دابا مزيان، غادي نضيفوا الماء غليان ديجا بلا وإلا خصكم من بعد تقدروا تضيفوا حاجه. اذا دابا غادي نضيفوا الجزر لان كيشد شويه الطياب، غادي نديرو هو الاول اللفت، ثم السلاوي، ونكور. بالنسبه للقرع الاحمر والاخضر والمدور غادي نخليوه حتى التفويره الاخر، عاد غادي نضيفوه مع الربطه ديال المعدنوس باش تطلق لينا المذاق ديالها.
دابا قبل ما غادي نضيفو باش هذا غادي نضيفو شويه ديال زيت المائده باش ما تلصقش لينا، وغادي نحركوه ثم غادي نديروه في الكسكاس. تابعوني. نخليها تشرب شويه وعاد غادي نشوف الحجم ديالها كيفاش كيتضاعف. غادي نعاود ننزلها في الكسكاس من بعد ما تشرب في الكسكاس باش يطيب. دابا غادي نعسلو البصله. غادي نديرو في الاول البصله، غادي نديرو شويه ديال الملحه، غادي نديرو معلقه ديال الزبده، شويه ديال الماء. من بعد عاد غادي ندوزو التعسل ديالها بالعسل والزبيب وشويه د القرفه غادي نضيفوه. دابا فار لينا الكسكسو التفويره الاولى. راه درنا ليه القفال. اللي ما كيعرفش يطيب الكسكسو راه خصنا نديرو ضروري القفال بالبرمه والكسكاس باش ما يخرجش لينا البخار هنا وباش يطيب دغيا. دونك تابعوني. اذا كنراقبوا البرمه ديالنا خصها شويه ديال الماء غليان، لان في الاول دائما ننصحكم ما ديروش الماء الكافي، لان باش هذيك الخضره تتشرب اللقامه ديالها مزيان وتطيب يعني من السما. ودابا غادي نضيفو اذا في التفويره الثانيه كنضيفو القرعه الصغيره. كنت قبيله غلط قلت لكم في التفويره الاخرى، التفويره الثانيه كنضيفو القرعه الصغيره والقرعه المدوره والقرعه الحمراء. وكنحطو الربيع على جانب وتنغلقوا البرمه باش تغلى باش نوجدوا الكسكسو اللي غنحطوه في قمنا. اذا غادي نرشوا الماء. درت الكاس الاول، دابا هذا الكاس الثاني. ولكن على فكره بالنسبه للكسكسو راه كاينين انواع د الماركات الكسكسو، دونك نتوما عينكم ميزانكم. ونصيحه اخرى، بقاو تراقبوا البرمه ديالكم، ذوقوها، خاصها ملح زيدوها. يعني هذا دائما الانسان يعود يديرو في الطياب بصفه عامه، ديما يذوق قبل ما ينزل الاطباق ديالو يذوقها، ولا خاصه شي حاجه يزيدها. دابا غادي نضيف الملحه وغادي نضيف كاس اخر تاع الماء. نخليها تشرب شويه وعاد غادي نشوف الحجم ديالها كيفاش كيتضاعف. غادي نعاود ننزلها في الكسكاس من بعد ما تشرب. غادي نضيف واحد جوج حبات ديال الطماطم محكوكين. انا ما ضفتهمش في البدايه لان كتعرفوا الحموضه ديال المطيشه كتمنع الخضر باش تطيب بطريقه جيده. ودابا غادي نزيد الفلفله الحاره، غادي نزيد زوج وغادي نخليهم. دابا حنا في التفويره الثالثه نخطيب، وغادي نضيف شويه ديال البزار من الفوق. دابا بعد ما نزلنا هذه هي التفويره الثالثه اللي غادي نطلعوا. زعما راه كتشوفوا كسكسو دابا ولا رطب. اذا ما كتروش الماء بزاف غادي نخليوه يشرب داك الماء اللي درنا فيه، وغادي نعاودو نفورو التفويره الثالثه. بدات كتهبط شويه، زدنا ليها الزبيب. ودابا غادي نضيفو العسل الطبيعي معلقه ونص، وغادي نخليوها تعسل. البصله من بعد ما طاحت مزيان ولات على هذا الشكل غادي نضيفو دابا القرفه. بناتي الكرام، هذا هو الشكل النهائي ديال الكسكسو ديال اليوم. اذا غير طريقه ديال التقديم، كناخذوا الخضره كنحيدوها على جانب وتنوضعوا اللحم وتنسقيو بالمرق،
ثم كنستفوا الخضره ديالنا بالطريقه اللي بغينا. انا هذا هو الاقتراح اللي درت اليوم. وكنزوقوا في الفوق تنغطيو اللحم بالتفايه، يعني البصله المعسله، وتنزوقوها باللوز. كنتمنى هذا الاقتراح ديال اليوم يعجبكم ويرقكم. ما تنساوش الله يخليكم باش ديروا بارطاج مع الاهل ديالكم وصحابكم. كنتمنى لكم شهيه طيبه واجواء عيد ممتعه، والى وصفه اخرى دائما في اجواء العيد.